سلام يا احلى واغلى متتبعين قناة خديجه. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ سمحوا لي غبرت عليكم بزاف بزاف بزاف، ولكن انا رجعت لكم اليوم البنات. واخا ما كنتش باغا ندير هذا الفيديو، ولكن كاينين شي ناس سبحان الله كيخليوك كضطر باش كدير شي فيديوهات هكا. غير اللي بغيت نقول لكم البنات، كنت في ال marché وانا دايزه كتلاقى مع واحد السيدة اللي كانت بين قوسين نقولوا جارتي. هاد السيدة البنات جاية من حدايا، كنشوف السيدة من البعيد كتلون وانا بحال هاد النوع هذا وما كرهتهمش، انا كاع يدوزو من حدايا ما يقولش لي حتى السلام. السيدة جاية كتلون، قلت سبحان الله تدبنا البشر مالو كيتلون بوحدو. وصلت حدا هذيك التسليمة ناقصه. انا كنقول لك من هذا المنبر، نهار اللي تشوفيني ما تجيش تسلمي عليا، راه ندوز من حداك ما نسلمش عليك. يعني راه انت عاد تشوفي هذا الفيديو، انا عارفاك راك متبعاني غير باش تبرقي فيا، غتشوفي مزيان هذا الفيديو. نهار اللي تلقيني في الزنقة دوزي من حدايا اختي وما تسلمي عليا ما نسلم عليك، وما ناقصنيش السلام وسلام اللي بحالك. هادشي كامل علاش البنات؟ ان شاء الله اليوم غادي نقولوا الناس كاملين صافي هادشي اللي بغيتو. ويا البنات انا تحولت البنات من السكنة ديالي جديدة. شحال من واحد دابا يقول لي ايوا ومن بعد، ها ايوا ومن بعد، voilà. يعني انا بانت لي حاجة ماشي شي حاجة importante اللي غنجيو ندير على فيديو البنات وراني تحولت وراني مشيت وراني من هنا وهادي، راكم عارفين صافي. انا شحال هادي ما بقيتش كندير اليوتيوب، مع تبارك الله عندي شي حوايج، تبارك الله عندي شي اهداف اللي انا مركزه عليهم. يعني ما عنديش شي حاجة خاوية، ما معمراش وقتي بشي حوايج اللي هما تافهين، منهم الناس، منهم وقت ديالي انا معمراه ما بين الخدمة ديالي، ما بين وليداتي، ما بين الرحيل ديالي حتى هو. الحمد لله اللي راني حيدت من هذيك الدار، الحمد لله الحمد لله يا ربي. تخيلوا البنات انا ما كنعممش، كاينين جيراني اللي دوزت معاهم 15 عام البنات، راه من 2006 وانا حداهم ما شاء الله، عمرني ما سمعت عليهم شي حاجة، وباقي لحد الان دابا كيشوفوني تحولت البنات وكيعيطوا ليا لهلا خطيهم عليا. كنوجه لهم التحية من هنا وكنقول لهم راكم عزاز وغاليين وعشرتكم ما تنساش. وكاينين تبارك الله كاينين بحال هذا النوع هذا اللي قلت لكم اللي تلاقيتو اليوم في ال marché، دايزه وكتسحب راسها هي راه مهمة عندي، يا ودي غير دوزي ما تقوليش حتى السلام. انا راه انا نقولها لكم من هنا، ما كنقولهاش للناس العزاز الناس الغاليين، انا كنقولها للناس اللي بحال هذه الفئة هذه. راه البنات راه ما كيديرونجينيش انا بنادم يدوز من حدايا ما يقولش لي السلام، انا راه عندي عادي زايد ناقص. انا راه ملي كنت ساكنة تماك حداكم وكاينين شي ناس اللي انا حطيتهم في السطل بلا تقرقيب صافي، ما بقيتش كنجمع معاهم، ما بقيتش كنخرج عندكم، ما بقيتش انا داري كان حدي حد داري، كنت ساده عليا. شحال من واحد كان كيدوز كيسحبني واش تحولت، كنقول ليه لا مازال غير في الدار ديالي. هاد السيدة البنات انا نقول لكم، هاد السيدة قبل ما نتحول انا جاتني البنات مع العطلة، جاتني في الاواخر ديال العطلة، وانا ولادي كان خاصني البلاصة اللي تحولت لها خاصني نحولهم معايا. يعني ملي عطاوني السكنة انا لحد الان البنات باقي عندي 3 شهور ديال préavis مازال كنخلص فيهم في الدار الاخرى، عندي حتى le 15 نوفمبر عاد باش غادي نطلق الدار. يعني مازال عندي حوايجي تماك مازال كنجيب فيهم بشوية بشوية. وانا كنهضر معكم دابا والراجل ديالي راه في الدار كيصبغ ليهم في الدار ديالهم باش ان شاء الله ما بقاش بزاف le 15 نوفمبر باش نعطيهم les clés ديالهم. هادشي اللي كاين البنات. جاتني مع المدرسة، يعني ما غاديش انا غادي نخرج ندير بوق وغادي نبقى انا oui فلانه انا غادي نتحول، فلانه انا غادي نتحول، ما جابتهاش كاع المناسبة. كاينين وحدين ما كانوش، كانوا في البلاد، منهم هاد السيدة هادي نيت اللي ما غاديش نهضر عليها بالخايب لاننا ما دوز كلينا ملح بعضياتنا، ما غاديش نهضر. قلتها للبنيه ديالها صاحبه بنتي الصغيرة، قلت لها شوفي قولي صاحبتك قبل ما يمشوا للبلاد، قلت لها شوفي هما مشاو في شهر 8 مشات للمغرب، نزلت للمغرب، قلت لها شوفي قولي لصاحبتك راه حنا غادي نتحولوا، يعني ربما تجي وداك الشيء وما تلقاكش. انا المراة ما تاحتش هي الفرصة باش غادي نشوفها ولا شي حاجة. صافي البنية بدات كتبكي، قلت لها لا حبيبه ديالي ما تبكيش، راه حنا غير حداكم ومازال نتشافوا. وفعلا انا دائما كنتلاقى بهم الصباح وبالعشيه، يعني ما مشيتش شي بلاصة اللي هي بعيدة عليهم. صافي كما قلت لكم البنات هي هذيك هاد السيدة هذه ما عاودتش شفتها من هذاك الوقت، ما عيطت ليا هي لا في التليفون لا والو. مشات المغرب رجعات ما عيطت ما حتى شي حاجة. كنقول لكم من شهر 8 لشهر 10، حنا في la fin ديال شهر 10، يعني عادي، يعني علاش غتقلقي؟ ما عيطتي ما حتى شي حاجة. هادشي اللي كاين البنات. واش عاقولوا لي واش نتوما متفقين معايا ولا لا؟ هاد الناس هادو اللي كنهضر عليهم البنات مات لي عزيز عندي في الدار، ما جاوش ما عزاوش. درت عمليه، راه فيديوهات ديالي كاملين شاهدين. درت عملية في شهر 12، ما كاينش اللي دق عليا واللي قال لي كبقيتي. ملي كيجمعوا على صينياتهم ما كاينش اللي كتعيط عليك كتقول لك اجي خديجة شربي معنا اتاي. وانا شاده تيقاري، انا شاده تيقاري، ما غاديش نتسناهم هما تيوريوني الحدود ديالي. انا شاده تيقاري البنات، انا من داك النوع اللي شاده تيقاري. وسبحان الله هذه 5 سنين البنات ولا 6 سنين ما بقيت كنجمع لا في باركات، ما بقيت كنجمع في حتى بلاصه. حتى الناس ديولي اختاريتهم. كاينين شي ناس اللي حيدتهم من حياتي، وانا حره بحال اي واحد حر في حياته، يحيد منا اللي بغا ويخلي فيها اللي بغا. غير هي ما كنوض لا صداع لا حتى شي حاجه. صافي ما عجبتينيش كنحطك سطل بلا تقرقيب صافي، حيت هنا كنطيحك منه، ما كتبقايش داخله عندي في ال mémoire. كنسى عباد الله انا بالزربه، ما عنديش مشكل. اما بشار باش يقول يجي ويقول لي تحولتي وما قلتيهاش ولا هادي ولا هذا، حتى واحد ما يلومني وحتى واحد ما عنده الحق، حتى واحد حر في حياته. نقولها ما نقولهاش انا حره. انا هاد الرسالة موجهة لهذوك الناس اللي باغيين يدوروا وجههم. انا راه عندي عادي، انا دوزي من حدايا ودوروا وجهك. انا راه عندي عادي. انا بعد خليت امي وانا عندي 20 عام وخليتها في البلاد وجيت وتغربت. انا ولاو عندي الناس كلهم بحال بحال، عندي عادي نفرق جيران، نفرق اي واحد. انا امي اللي هي امي ووالداني وفرقتها وخليتها، وخليت خوتي اللي هما عزيز، وخليت با اللي هو عزيز ياك، وخليت بلادي اللي هي اعز ما عندي، وجيت وتغربت بنت 20 عام وانا عندي 18 عام وانا هنا في فرنسا. يعني ما جيش وحده وتخربق ليا دماغي. سمحوا لي البنات، ما مولفاش كندير بحال هاد النوعية ديال هاد الفيديوهات، ولكن بحال هاد النوع الناس هادو يستحقوا نيت الواحد يخرج يدير عليهم فيديو. انا ما كنعممش كما قلت لكم البنات، انا كاينين الناس اللي مازال كيعيطوا ليا والله يكثر خيرهم، ودوزنا شي حوايج اللي هما زوينين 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 بزاف. اما البشر باش انا فتحت البنات وما جانيش حتى واحد، ما وصلش ليا حتى عند الباب والباب على الباب وما وصلني حتى واحد، وتجي دابا تلوميني حيت تحولت. اش كتساليني انتي؟ اش كتساليني انا؟ كتساليني والو، كتساليني السلام السلام ونبقاو السلام السلام. هادو البنات اللي مقلقين راه كان كيجمعني معاهم غير السلام السلام في الزنقه، يعني ما خصكمش تقلقوا، كان كيجمعنا غير السلام صافي، راه حنا باقي كنقولوا السلام. يلا حنا درنا بوق دابا حنا في اليوتيوب، قلنا الناس كاملين يلا ميلوز كلها المغرب كله وكاع الناس العالم كامل اللي كيتفرج فينا دابا يعرف خديجة رحلات. اش استفدتوا نتوما؟ اش تغير في العالم؟ نقصوا من الاسعار يا ودي، نعلو عليكم الشيطان، وحاولوا تركزوا على حياتكم، حاولوا تركزوا على اهدافكم، حاولوا تركزوا على شي حوايج اللي زوينين في هذه الحياة، وخليو الناس عليكم tranquille. و surtout اللي ما جابدكم ما والو. انا ما كنجبد ما حتى حاجه، انا معاكم ما عرفت شحال من عام، عمرني ما جبدت لا غوت لا حتى شي حاجة. انا دخلت عندكم نقية وخرجت نقية الحمد لله، واللي عنده عليا شي حاجة يخرج يقولها. انا الناس كلهم عزاز عليا، كلكم كنقول لكم السلام، كلكم عزاز عليا، كلكم حاطاكم فوق الراس. كيما كنتلاقاكم كنضحك معاكم بكبيركم بصغيركم، من اللي عندها 17 عام ولا 14 عام، من صغيركم، من البنيات الصغار نشوفهم كنضحك لهم في وجههم، كنقول لهم السلام. حتى الشارفه فيكم اللي عندها 70 و80 عام يعني. وطرات لي واحد الحاجة اخرى حتى هي بغيت نقولها في الفيديو، علاش لا. بالمناسبة البنات، انا نهار اللي كنت كنرحل انا راني موجده كلشي، والسيد مول الكاميونات كيرحل ليا، اضطريت باش نوض البنات من هذا ديال من l'arrêt ديال التخام غير باش نكمل لكم الهضره. انا البنات نهار اللي كنت كنرحل كنت هذاك النهار انا عيطت لي الشافه ديالي، قالت لي خديجة كاينه واحد الخديمه وما لقيناش زعما في l'animation، كما راكم عارفين البنات كنخدم في l'animation. عيطت لي قالت لي راه كاينين بغينا شي حد نهار الجمعة اللي يجي يحضي لينا من 4 حتى 8 ديال العشيه. قلت لها انايا ما نقدرش نقول لهم لا، انا خدامه معاهم ما نقدرش نقول لهم لا. انا هذاك النهار اللي انا خدامه فيه مع 4 رحلت، كنرحل مع الصباح من 8 ديال الصباح، وانا جامعه الكراطن وجامعة راجلي، كلشي كيرحل راجلي، كان عنده السيد اللي كيرحل معاه كيهز معاه، وانايا مشيت كما قلت لكم مع 4 مشيت لهذيك البلاصة la place. كنا كندير في l'animation مع الوليدات في jeux gonflables، وواحد الجماعة مقابلاني انا مامان، وواحد الجماعة مقابلاني و en face ليا وكيهضروا، وانا على نيتي. اش كيسحب لي؟ كيسحب لي الناس زعما راهم نيتهم حسنه كما انا، ولكن انا احسن منكم. طيروا وتنزلوا نبقى انا ديما احسن منكم، وبقدره الله سبحانه وتعالى نبقى ديما احسن منكم. اش قالت ليها وحده؟ قالت لها. ويلي بركة كتخدم وراجلها بارك مسكين هو اللي بارك كينقل. ياك اختي بارك كي déménager على دارو. وانت واش بقى فيك راجلي حتى لهاد الدرجة حبيبه ديالي؟ راه كلكم عتفرجوا في فيديو، كلكم عتعرفوا روسكم. الهضرة راه كتوصل، غير ديروها غير زوينة. وانا على نيتي كنشوف فيهم وكنضحك وكنلعب لهم في ولادهم تما. انا كندير خدمتي، انا ما كنلعبش لهم ولادهم في سبيل الله. انا animatrice، راه كندير الخدمة ديالي وهما مقابليني. انا حبيبه راه ما خرجت هذاك النهار نخدم حتى حطيت الراجل كلشي، يعني انا déjà فاتحة، ما كنهز ما كنحط، غير ما كنهز ما كنحط، هو اللي يهز كلشي، هو اللي كيدير كلشي الحبيبة ديالي ودارو هذيك ووليداتو هذوك. الا بغى يهزك الحال يهزك حبيبتي على راجلك. الا بقى فيك انا راجلي، سيري بقى فيك راجلك انت الاولى، عاد باش تشوفي راجلي انا يبقى فيك. وجمعوا روسكم، وانا عمرني ما خرجت مع البشر العيب. ها هو قناتي انا راه نقية من 2018 وانا حاله، عمرني ما تعاطيت فيها. ولكن اليوم بغيت نوصل لكم هذا ال message بان الهضرة راه كتوصل. وانا منين نكون في الزنقة، اللي بغات تقول لي السلام تقولها على الراس والعين، مرحبا والف مرحبا. واللي بغات تدور وجهها تدوروا، الف مرحبا، ما عنديش مشكل. وانتم كتعرفوني انا البشر ما كنربيش عليه الكبده، انا كيما جا كيما يمشي، ما عنديش مشكل. انا راه كيما قلت لكم، انا راه مي وخليتها، خوتي وراه خليتهم، راه جيت بنت 20 عام، يعني ما يهمنيش انا البشر. انا اللي يلاه عرفتو يومين ولا عرفتي حتى شحال من عام هادي بغى يخرج من حياتي، يلا برا، ما عنديش مشكل. كنستسمح منكم بزاف البنات، هذا ماشي ما هذه ماشي انا، ولكن بنادم كيخرجك على الطوع ديالك، وكي بحال داك اللي كيبقاو يحكوا لي على الدبره، وفي الاخر كيقول لي شو كيدير. لا، انا ماشي هكا، انا ماشي هكا، والناس عارفيني انا ماشي هكا. انا كاينين الناس بزاف، انا ماشي هكا، وعمرني ما خرجت معكم اللعيب. اي وحده فيكم مخيرة فيكم عمرني ما خرجت معاها اللعيب. حتى لما عجبتني شي وحده كنحطها قسطل بلا تقرقيب، ما كنعاودش معاها الهضرة وكنسد عليا داري. وانتم عارفين هاد القضية هادي، انا كنت ساكنة حداكم ما عرفت شحال من عام وساد عليا داري، كيدوزو الناس من حدايا كيقولوا لي واش تحولتي دابا، عاد دركم خاطركم عليا. كنتم كتسحبوني كاع انا محوله وانا ساكنة في داري، ماشي جابده كافيه خيري شري. اش خلاه هذاك؟ يلاه ملاهيه غير في وليداتي وملاهيه في المشاكل تاع داري كاع. ما بنادم انا مشاكل والبشر كاع ما كندخلو انا هنايا، حيت انا كما قلت لكم مركزه على شي حوايج في حياتي. انا كاع ما بنادم كاع ما كيبان ليا، انا عندي اهداف، اهداف كنحقق فيهم الحمد لله. والقلب زوين، هنا زوين القلب، عمرني ما نخيب، انا قلبي زوين وكنبغي الخير للناس كاملين، وربي كيزيد كيعطيني. صافي يلا، هذا message غير لهاد الناس، هاد الفئة هادي. كنقول لكم سمحوا لي بزاف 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 المتتبعين ديالي العزاز، ما بقيتش كندير لكم اليوتيوب، راكم عرفتوا البنات ما في لا ارباح لا والو، غير البشر ثاني غير مقابلك، فين دخلتي فين خرجتي فين هادي. اين الا بانوا ليا فيديوهات وبانت ليا شي حاجة اللي غادي تقدروا تستافدوا منها راه غنديرها لكم البنات، ما غاديش نبخل عليكم، لان كاينين الناس اللي عندي في القناة عزاز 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 وغاليين غاليين غاليين بزاف. يلا كنقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله حبيباتي. ان شاء الله غادي غير نزكي راسي البنات ونرصي راسي، راكم عارفين الانسان ملي كيبدا مشغول مع الخديمه مع الوليدات مع بزاف ديال الحوايج ما عندوش كاع الوقت فين غادي يبدا يحط الفيديوهات ويمونتي ويبدا يسجل وداكشي. ولكن ان شاء الله كيما تتاح ليا الفرصة ويكون عندي وقيت، على الراس والعين البنات، راكم عزاز وغاليين. هيا نقول لكم السلامه، الى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله.